هنا الخوت غادي نبقاو غاديين باش نبقاو نطيرو نتبعو الارقام. level 5 get your automation skill scripting skills ولا level 6 experienced. نمشيو مثلا هنا، نمشيو level 7، نمشيو نبقاو متبعين الامور. اجي نشوفو الخوت مع challenge، واخا challenge حمق وما كيبينش. انت مثلا انت ID ما كاينش حتى ال number ديال ال ID، ما يبينش لك، فهمتي؟ مبين حتى شي حاجه، ولكن خصني ضروري شي حاجه. مثلا غادي نديرو sleep 5 مثلا، ونمشيو نديرو بحال هكا ونجيو نحطو هنا ونشوفو واش كاين شي sleep ولا ما كاينش. كاين والو، كاين والو. اجي نديرو inspecter. ما غاديش نديرو inspecter، نديرو view bash source احسن. okay دابا بلاتي خلينا في ال ID. ID ديالنا اصلا شنو هو اللي جا معاه اصلا؟ هو 4. اجي نديرو ID نقي اللي هو 4، ID 4. غنديرو text compare. مزيان. هاد ال source code نحطوه هنا ونجيو هنا نديرو ID 4 prime، نحطو هذا ونكومبيريوه مع الاخر، نديرو paste compare text is identical. فهمتي؟ كاين حتى شي خطأ. 4 و4 prime مكاينش فيهم حتى شي خطأ. okay اجي نديرو هادي double quotes نكومبيري ولا بلاش، باينة ما كاينش شي حاجة. نديرو 4 والو. اجي نرجعو، ممكن يكون عندنا خطأ في ديك 4. Security challenge 7 ID 1. نمشيو نديرو ID 1. نحطوه هنا ونديرو هذا ID 1 prime، ونديرو ID 1 عادي. بنتي بحال شي حاجة تغيرات، والله اعلم داكشي، فهمتي؟ كاين عقل كيقول، ولكن نكومبيريو نشوفو الحقائق. كاينه شي حاجة. شنو قال لي؟ قال لي هنا input hidden name status okay 1. شتيها هنا كاينه شي لعيبة، هنا كاينه error okay في واحد prime، وهنا كاينه okay 1. okay 1 علاش okay 1 بالضبط؟ 1 حتى ديك اللعيبة ديال 1. okay ماشي مشكل، غنديرو 2 ونشوف واش تخرج لي okay 2. سي لا، يا اما error value error hidden input error، يعني error. okay ندير اسيدي ياك error مزيان. نشوف هنا ما خصهاش تكون error. حنا غنحيدو هاد ال commentaire كاع اللي جا من الضرر كاع. غندير order by true execute. لا خدام. okay هادشي مزيان، ولكن شنو الخطوة القادمة؟ ياك union select null، ولا نديرو داكشي ارقام، نديرو هنا execute. هاو خرجت لي واحد هنا. شنو زعما؟ بلاتي اجي نديرو واحد هنا ونديرو جوج هنا. save execute يعني okay union select. نديرو commentaire وخدام، فهمت ال plan. نديرو على سير هنا error، غير كندير هادي كتجي ال error. execute، يعني select 2 1 و 3، يعني ما تحولش، بقات okay 1. حيت هنا الوحيدة اللي بانت ليا okay 1، هادشي بان ليا ما كيتبدلش. واخا، ولكن اجي نخسرو هادي بعدا. واخا خسرناها بقات select 1. بلاتي بغيت نديرو 1 ونديرو 2 هنا. select 2. حنا لقينا الحل. يعني هنا version execute ال version، وهنا ال database، وهنا بلاتي عندنا ال user. هنا مثلا اجي نجربو concat user مع database، هيك تجربة وصافي. error، لا concat، بلاتي كاين فيها والله الا تكونكاتات. وين concat user مع database، ZXM localhost مع MyZXM. باش نجي نشوفو راه زايدين حنا واحد ال commentaire هنا، نحيدوه ونشوفو ال plan. صافي، هذاك ال commentaire ما داير والو اصلا، فهمتي، ما داير حتى شي حاجه. اما ديك اللعيبة ديال هادي عندنا مع خدامات، فهمتي. نشوف مثلا درنا هاد اللور هنايا، نشوف الله ما خداماش، حيد تخربق ال plan، فهمتي. تماك كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر.